السلام عليكم يا شباب، انا في الورشه بتاعتي بصنع شويه نيات، واحب وانا بصنع شويه نيات ادردش معاكم عن اللغه الالمانيه كما اعتدنا. لسه واحد ابن حلال بعت لي بيقول لي انا بالي سنتين في المانيا ما بعرفش اتكلم ولا كلمه الماني، والنبي يقول لي ازاي اتعلم الماني. بقى ده كلام يا ناس، يعني معقوله حد يقعد سنتين في البلد ولسه ما اتكلمش الماني؟ يعني بدون حرج نصحتي انا سيب المانيا وروح بلد بتتكلم عربي. يعني انت لو تقعد لي سنتين في هذا البلد ولا تنطق باللغه يا اخي، انت عيب يا اخي، عال على البلد. صحيح بعد كده نتعجب ان في بعض الالمان بيقولوا ايه، الناس اللي جايين عال علينا. انا احب الناس اللي يجوا يتعلموا الماني ويندمجوا في الشعب ويتحدثوا بلغتهم ويسالوهم بالالماني. يا حبذا يا حبذا يا جماعه، كل واحد فيهم يجتهد، لان يعني ولكل مجتهد نصيب، فعايزين نتعلم الماني. وفي هذا الصدد احب ان اعلمكم بضعه جمل ازاي الواحد يعلم الماني. اعذروني ايدي لابس جوانتي وبتاع عشان ايه، عمال اربط في النهايات بتاعتي. طيب اوكي، لو انت بتتكلم مع واحد الماني مش عارف المعنى الكلمه ايه، مثلا سمعت واحد قال لك مثلا فلوته فلوته فلوته، يعني صفاره يعني ناي فلوته، وانت مش عارف يعني ايه فلوته، تقول له انشولديجون، معذره انا اسف، انشولديجون، واس بيدويتت فلوته؟ قول معايا انشولديجون، واس بيدويتت فلوته؟ تاني انشولديجون، واس بيدويتت فلوته؟ يعني ايه الكلام ده؟ واس يعني ماذا، بيدويتت يعني، وفلوت اللي هي الكلمه اللي انت مش عارفها. لو مثلا واحد قال لك ايه متسه، متسه يعني زعبوط او بتاع، متسه انت مش عارف يعني متسه، فتقول له انشوليجونج واس بيدويتت متسه، يعني معنيته ايه كذا، معنيته ايه كذا، معنيته ايه كذا، واس بيدويتت متسه. طيب ممكن انت تسال يعني واحد بيتكلم الماني سريع، هو بيتكلم بسرعه عليك، فتقول له انشوليجونج، انا اسف، داس ايست مير زو شنيل، هذا داس ايست يكون مير لي زو، يعني بالانجليزي تو شنيل يعني سريع، يبقى هذا لي سريع اكثر من اللازم. دي ممكن تقول انشوليجونج داس ايست مير زو شنيل، قول معايا انشوليجونج داس ايست مير زو شنيل. او ممكن تقول حاجه تانية، ممكن لو سمحت ممكن ايه تقلل السرعه، تتكلم ببطء، ممكن تقول ايه فاتسايونج، او ممكن تقول كمان انشوليجونج، كلاهما سيان. انشوليجونج كنن زي اتستطيع انت بصيغه الاحترام، كنن زي اتفاس يعني قليلا، اتفاس يعني شويه، langsamer أبطأ، langsam يعني بطيء، langsamer يعني أبطأ، sprechen يعني تتكلم. Entschuldigung, können Sie etwas langsamer sprechen? Entschuldigung, können Sie etwas langsamer sprechen? لو بتكلم مع واحد صديق أو واحد صغير أو واحد في سنك، يعني لو أنتم شباب، ما بتقولش Entschuldigung, können Sie، ولكن تقول Entschuldigung, kannst du، يعني ما بتستعملش صيغة الاحترام، بتستعمل kannst du، أتستطيع أنت، können Sie يعني تستطيعين، أتستطيع حضرتك مثلا. طيب قلنا بقى إيه النهاردة؟ أول حاجة أنا معرفش ده معنيته إيه، يعني Entschuldigung was bedeutet كذا، إحنا قلنا Entschuldigung was bedeutet Flöte، دي قلنا دي Entschuldigung was bedeutet Flöte. قلنا ايه كمان من لحظتين؟ قلنا Entschuldigung das ist mir zu schnell، هذا يكون لي zu سريع، das ist mir zu schnell. طيب وقلنا كمان Entschuldigung können Sie etwas langsamer sprechen، انا اسف او معذره، können Sie، أتستطيع حضرتك، etwas يعني a little bit يعني قليلا،
langsam, langsamer, ببطء أو أبطأ sprechen, تتكلم. ولما بتكلم مع واحد صديق بتقول له إيه؟ Entschuldigung, kannst du etwas langsamer sprechen? وعشان أكتب لكم الكلام ده تحت في الفيديو هكتب الجمل اللي أنا عمال أدردشها معاكم دي، وإلا إيه؟ هضطر أسمع الفيديو كله تاني ثانية واحدة. قلمون أهو. أول حاجة قلناها إيه؟ عايز ورقة. أول حاجة قلناها إيه يا جماعة؟ قلنا Entschuldigung. Was bedeutet ما معنيته؟ bedeutet كذا. قلنا كمثل فلوت صفارة. وتاني كلمة قلناها Entschuldigung. Das هذا ist يكون mir zu schnell، صح؟ هذا يكون لي أسرع أكثر من اللازم. وتالت جملة قلناها Entschuldigung، أيوة. können Sie، أتستطيع حضرتك، etwas قليلا langsamer ببطء أكثر sprechen. ولما قلنا نتكلم مع صديق عينه بعينه كده راسه براسك تقول له Entschuldigung kannst du etwas langsamer sprechen. طيب دلوقتي لو انت بتتعلم الماني، بس اظبط الشاشه اشوفها اتعوجت. لو انت بتتعلم الماني وعايز تتعلم الكلمات، يعني ماشي مع حد وتقول ده معنيته ايه، ده معنيته ايه، ده معنيته ايه، في حاجتين ممكن تقول له was ist das، ماذا يكون هذا، was ist das، was ist das، ماذا يكون هذا. هقول لك das ist ein كذا كذا كذا، das ist ein cutter مثلا، هي مأخوذ عن cutter، هي اصلا to cut بالانجليزي والكلمة الألمانية مأخوذة عن الانجليزي، das ist ein cutter. بس الصفارة الثانية Entschuldigung, was ist das? Entschuldigung, أنا آسف. Was ist das? وفي جملة تانية عايز تتعلمها، أنت لو بتعرف شوية إنجليزي ممكن تقول إزاي أنت بتقول بالألماني وبعد كده تقول الكلمة الإنجليزية. فعايزين نتعلم إزاي أنت تقول كيف تقول ها، أو كيف تقول بالألمانية بعد كده كذا كذا كذا. بنقول ايه؟ Wie sagt man auf Deutsch؟ Wie sagt man auf Deutsch؟ man ليست رجل ولكن الواحد. Wie sagt man، كيف يقول الواحد in Deutsch، في الألماني، ومقصود الواحد بيقول ازاي بالألماني. Wie sagt man in Deutsch I am hungry. I am hungry بالإنجليزي، أنا جعان. Wie sagt man auf، أنا آسف، wie sagt man auf Deutsch؟ Wie sagt man auf Deutsch I am hungry؟ قول معايا wie sagt man auf Deutsch، wie sagt man auf Deutsch، بعد كده الجملة اللي انت عارفها بالانجليزي. طيب نعيد الجمل كلها من الاول، انا مش عارف اشتغل في النت وانا بتكلم معاكم. طيب نعيد الجمل من الاول. Entschuldigung was bedeutet كذا، قلنا مثلا Entschuldigung Was bedeutet Flöte؟ Flöte يعني ناي، دي ناي. Entschuldigung, was bedeutet Flöte؟ يعني واحد قال لك جملة، كلمة أنت مش عارفها، فبتقول له أنا آسف أو معذرة، معناته إيه؟ معناتها إيه الكلمة دي؟ Was bedeutet Flöte؟ معناتها إيه صفارة؟ أو Was bedeutet Katze؟ Was bedeutet Schule؟ Was bedeutet Gesicht؟ Was bedeutet كذا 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 كذا. طيب، الجملة الثانية اللي عملناها قلنا إيه؟ Entschuldigung, Anna Asif, Entschuldigung, das ist mir zu schnell. Anna Asif, هذا يكون لي أسرع من اللازم. Entschuldigung, das ist mir zu schnell. طيب. والجملة اللي بعديها قلنا Entschuldigung, können Sie etwas langsamer sprechen? Anna Asif, أتستطيع حضرتك قليلا شوية أبطأ
التحدث، ومقصود يعني تقدر تتكلم ببطء شوية. Entschuldigung, können Sie etwas langsamer sprechen؟ ولما تكون مع صاحبك أو واحد في سنك أو واحد أصغر منك أو واحد أنت تعرفه أو بتدرس معاه أيا كان، فما بتقولش زي، بتقول دو. Entschuldigung, kannst du etwas langsamer sprechen؟ طيب بعد كده قلنا إيه؟ Entschuldigung, was ist das؟ عصو Entschuldigung, was ist das؟ لما قلنا خدنا حاجة في إيدنا وقلنا Entschuldigung, was ist das؟ أنا آسف، ما هذا؟ Entschuldigung, was ist das؟ والمقصود طبعا أنت عايز تسأل قدام عنف بالألماني. وعشان كده قلنا كمان Entschuldigung, أنا آسف، مش لازم دايما تقول Entschuldigung يعني، بس أنا بقولها كده بقى. ممكن خبط لازم تقول إيه؟ Wie sagt man auf Deutsch؟ كيف تقول بالألمانية كذا كذا كذا؟ مثلا تقول كلمة هي أو جملة أو كلمة إنجليزية. طيب؟ بس خلوني بس أربط الرابطة دي عشان هيبقى لها في إيدي مدة. طيب ناخد بقى كمان جملتين ثلاثة كده نفكر فيهم. دلوقتي أنت طبعا لو اتكلمت شوية ألماني، طبعا تخيل أنت مثلا في مصر أو في سوريا أو في العراق أو أيا كان، وجي واحد ألماني وحاول يتكلم بالعربي، هتقول يا ده شيء خطير، أنت بتتكلم كويس. أنت لازم تتعود، لما أنت بتحاول تتكلم ألماني أغلب الناس طبعا بيحاولوا يساعدوك، فيقولوا لك اوه دو كانست ابر جوت دويتش سبريشن، دو كانست ابر جوت دويتش سبريشن. قول معايا دو كانست ابر جوت دويتش سبريشن، معناته ايه؟ اوه يعني يا سلام، دو انت كانست تستطيع، ابر لكن، جوت جيدا، دويتش المانيه سبريشن تتكلم. الناس يقول لك دو كانست aber gut deutsch sprechen، ممكن نشيل aber دي، ممكن دو كانست gut deutsch sprechen، انت تستطيع تتحدث الالمانيه جيدا. طيب دو كانست aber gut deutsch sprechen، عايز اكتبها دي، دو كانست aber gut deutsch sprechen. هترد انت هتقول ايه؟ danke danke شكرا، بس عايز بقى نحبشها شوية، نقول danke ich أنا bemühe mich، bemühe يعني أجتهد، mich يعني نفسي. احنا بالألماني ما بنقولش أنا بجتهد، بتقول أنا بجهد نفسي يعني باللغة كده. danke ich bemühe mich، قول معايا danke ich bemühe mich. الناس هيسألوك wo lernst، استنى كده، lernst du deutsch، wo lernst du deutsch، أين تتعلم أنت الألمانية، wo lernst du deutsch. هترد بقى فيها عدة احتمالات، ممكن تقول ich lerne، أنا أتعلم، ich lerne Deutsch الألمانية in في der Schule، أنا أتعلم الألمانية في المدرسة، ich lerne Deutsch in der Schule. واحتمال أنت بتتعلم ألماني في يوتيوب زي ما أنت دلوقتي بتعمل معايا، فتقول ich lerne Deutsch im Internet، في الإنترنت، ich lerne Deutsch im Internet. اكتبها دي، im Internet. او مثلا ممكن تقول ايه؟ بكتاب، ich lerne Deutsch aus einem Buch، ich lerne Deutsch aus einem Buch، انا اتعلم الألمانية من كتاب، ich lerne Deutsch aus einem Buch، aus einem Buch. يعني طيب كتير جدا انت لما بتبقى في بلد غريب بتحتاج مساعدة، لان انت مش فاهم كل النظام ايه، مش فاهم الاشارات ايه والكلام ايه واليافطات ايه، فبتقول Entschuldigung können Sie mir bitte helfen،
انشولديجونج يعني انا اسف او معذره. كونن زي طبعا هنا اكيد هتقول زي، يعني واحد غريب مش هتقوله انت يعني، الا لو واحد فعلا في سنك وانت شاب يعني. انشولديجونج كونن زي، انا اسف، اتستطيع حضرتك كونن زي ميا انا هيلفن، اتستطيع مساعدتي. انشولديجونج كونن زي ميا هيلفن، انت Entschuldigung. Können Sie mir helfen? أغلب الظن هيرد عليك هيقول ja. Ja, نعم, ja. Gerne. Gerne يعني بمودة. Ja, gerne طبعا. قول أنت. شاور. Ja, gerne. فأنت طبعا غالبا لو في الشارع عايز تعرف مكان، مثلا فو است، فو است اين، فو است اين يكون، تبتدي بقى ايه من اين يكون. بس انا محتاج كمان ورقه، اعذروني. اين يكون فو است، فو است اين يكون، وبعد كده تقوم خابط بعديها ايه اللي انت بتدور عليه. مثلا داس aus Länderamt، طبعا كلكم عارفين دي، اللي عايش هنا عارف ايه هو الاوسلاندامت، اللي هو ايه هيئه الاجانب. مثلا خدوا بالكم هيئه الاجانب دي مش فقط العرب يعني، مراتي بلجيكيه لازم، هي رغم هي اوروبيه لازم تروح طبعا برضك ايه المصالح دي وتقول انا عايش هنا في المانيا وكذا وكذا يعني. اي واحد مش الماني لازم يروح المصلحه دي، wo ist das Ausländeramt. أو مثلا ممكن أنت بتسأل وو إز داس كينو، كينو يعني إيه سينما، مش هكتبها دي كينو، دي أنت معروف هكتبها كينو، داس كينو. أو مثلا وو إز دي بيبليوتيك، المكتبة، دي بيبليوتيك، وهلما جرى وو إز كذا وو إز كذا وو إز كذا، هيرد عليك غالبا هيقول لك Gehen Sie geradeaus. Gehen Sie geradeaus. امشي سيادتك على طول. Gehen Sie geradeaus. Dann rechts. وبعد ذلك يمينا. قول معايا. Gehen Sie geradeaus. Und dann rechts. روح سيادتك على طول. وبعد كده يمينا. Gehen Sie geradeaus und dann rechts. Gehen Sie geradeaus und dann rechts. خد بالك غالبا هقول لك die zweite Straße rechts. الثانية شارع يمينا، يعني الشارع الثاني يمين. Die zweite Straße rechts. نقولها بقى ايه؟ Gehen Sie geradeaus, dann die zweite Straße rechts. Dann die zweite Straße rechts. نمشي على طول. بعد كده الشارع الثاني يمينا. بعد كده ممكن نقول مثلا dann die nächste links. ثم التالية. Die nächste links. ثم التالية يسارا. نكتبها دي، dann die nächste التالية، طبعا الشارع التالي، ولكن شارع بالألماني مؤنث دي شتراس، عشان كده التالية دي نيست، لو كان مذكر دي نيست، دي نيست links. اوكي، وكثير ما يقول gegenüber قصاد، gegenüber مثلا dem Bäcker قصاد الخباز، gegen über dem Bäcker، gegenüber dem Bäcker. راح الراجل بقى او الست شرحت لك المكان ده، هتقول ايه؟ vielen Dank، اشكركم يعني شكرا جزيلا، vielen Dank. ماشي؟ طيب خدنا احنا عده جمل كده، ناخد كمان جملتين ثلاثة وأنا عمال أعمل في النهاية بتاعي ده.
طيب ممكن انت لما تكون برضك ايه يعني اول مقابلة مع الناس وبتسأل او بيسألوك لو بتكلم الماني او انت بتكلم كويس ولا انا بجتهد الكلام اللي قلناه كله. طيب كثيرا من الناس هيقولوا لك فيل افولك، فيل افولك، افولك يعني افولك بالعربي بيقول لك واحد افولك، شو بقى مش عارف عن ترجمة، ترجمة حرفية هيقول لك الناس ماسكين القاموس ويقول لك دي ترجمة غلط. افولك يعني توفيق، فيل افولك يعني توفيق كثيرا، يعني معناه بالتوفيق، فيل افولك. انت طبعا عايز تتعلم الماني وقاعد في البلد وبتجتهد وناس شايفينك بتتعلم الماني اكيد هيقولوا لك فيل افولك. داس ماخست دو جوت، داس هذا ماخست دو تفعل انت جوت جيدا، فيل افولك داس ماخست دو جوت بالتوفيق او توفيق كثيرا انت تفعل هذا جيدا. داس machst du gut. طيب طيب دلوقتي ناخد موقف كمان، انت دلوقتي في الشارع او تعرفت على حد وعايز تبادل ايه تليفون. واعلم انا لاحظت طبعا العرب يختلفوا عن الالمان، الالماني التليفون عنده ده مقدس، يعني ما تسالش اي حد تليفونك ايه. يعني أنا استغربت، يعني أنا لما طبعا جيت وأنتوا ألمانيا كل واحد هات لي تليفونك، استغربت مش خبط لازق كده كل واحد يكلمك في التليفون ده، إحنا يعني هنا في ألمانيا مش معتادين كده. أو مثلا من أسوأ شيء أنت ممكن تعمله في حياتك، يعني أنت لو عايز تخربها خالص لو خدت تليفون من حد وتديه بقى لزمايلك كلموه ده يا خرابي. يعني التليفون يعتبر إيه من الحاجات الخاصة، ولو انت عايز تليفون حد ما تسألش اي حد كده دين تليفونك، لا لازم يعني ايه يبقى فيه يعني معرفة على الاقل او تليفون عام. طيب ممكن انت برضك ايه لو اتكلمت مع واحد طولت معه في الكلام وشفت اه ده ممكن يعني ايه نتعرف على بعض، ممكن تقول له ايه لو سمحت انا ممكن تديني رقم تليفونك، فممكن تقول كنت ايه بيتر deine Telefonnummer haben. Könnte ich bitte, könnte ich bitte deine Telefonnummer haben. Könnte, ayumkinu. Ich, Anna, bitte, لو سمحت, deine, بتاعك, Telefonnummer, رقم Telefon, haben, أملكه, أو يكون لي. Könnte ich bitte deine Telefonnummer haben? لو حسيت ان البني ادم مش عارف قول له انا مش هديها لحد، انا هحتفظ بيه لنفسي. Ich werde sie nur für mich behalten. Ich werde sie اشرح لك حاجة على طول nur für mich behalten. الكلام ich werde انا سوف او sie ich werde behalten انا سوف احتفظ ich werde behalten انا سوف احتفظ او سوف يعني احتفظ بالشيء ich werde behalten. حطينا في النص sie هي مقصود رقم التليفون ich werde sie nur فقط für mich لي انا بقى تحط الفعل في الاخر behalten ich werde sie nur für mich behalten انا هحتفظ هذا الرقم فقط لنفسي مش هدي لحد. لان طبعا وانا كذلك لما واحد بيسالني كده يعني يا دوب كلمت معاك كلمتين يقول لي هات لي تليفونك بقلق، هتلاقي تاني يوم ثلاثه اربعه كلموك. وفعلا حصل الكلام ده، يعني انا غيرت تليفوني بهذا السبب، يعني لقيت فجاه كده في اليوم 30 40 مكالمه من ناس انا ما اعرفهمش. طبعا الكلام ده انت مش عايزه، محدش عايز الكلام ده. فطبعا انت الرقم في المانيا ما بتديهوش لأي حد، بتديه لحد أنت تأتمنه وتأتمن إن هو لن يعطي هذا الرقم لحد آخر. فعشان كده نقول إيه؟ كنت إيش بيتر داينة تليفون نوما هابن؟ إيش فيرد زي نور فى ميش بهالتن؟ تستطيع لو سمحت تديني رقم التليفون أنا هحتفظ بيه لنفسي. أعطاك الرقم،
تقول له فيلن دانك، شكرا فيلن دانك. واعتقد اكتفينا كده بكلمات، وايه اقراهم لك من الاول تكرار تكرار يفيد الشطار. قلنا ايه بقى؟ اتمنى ان اعرف اقرا خط الرهيب ده. Entschuldigung, was bedeutet كذا؟ قلنا ايه لو انت مثلا بتتكلم ثانية واحدة. Entschuldigung, was bedeutet كذا؟ صح، لو انت سمعت كلمة انت مش معتاد عليها او لم تسمعها من قبل، فتقول Entschuldigung, was bedeutet، ثم تقول الكلمة. يعني واحد قال لك Bleistift، ده قلم رصاص. Bleistift، Bleistift، قلم رصاص. انت قال لك Bleistift، انت مش عارف ايه Bleistift، دي تقول Entschuldigung, was bedeutet Bleistift، انا اسف ايه معنيته Bleistift. بعد كده قلنا ايه؟ كذا. Das ist mir zu schnell. بس كان في كلمة ناقصة. Entschuldigung, kommen Sie etwas langsam sprechen. Entschuldigung, kommen Sie etwas langsam sprechen. أنا صح. تاني كلمة قلناها إيه؟ Entschuldigung, das ist mir zu schnell. أنا آسف، هذا يكون لي أسرع من اللازم. Entschuldigung, das ist mir zu schnell. وبعد كده قلنا إيه؟ Entschuldigung, können Sie etwas langsamer sprechen. معذرة، أتستطيع حضرتك etwas قليلا langsamer أبطأ sprechen. Entschuldigung, können Sie etwas langsamer sprechen. ولو أنت مع واحد صديق أو واحد بسنك أو واحد أنت شايف مش لازم تقول له حضرتك، وده الطبيعي يعني بين الشباب. Entschuldigung, kannst du etwas langsamer sprechen. طيب، وبعد كده قلنا Entschuldigung، أنا آسف، معذرة. Was ist das؟ طبعا خد بالك احنا كمان ايه بالعرب كثير، أنا آسف لو سمحت، أنا آسف، طبعا انت بتقولها مرة واحدة Entschuldigung, was ist das؟ Und was ist das؟ Und was ist das؟ ما تقعدش كل مرة تقول لي Entschuldigung Entschuldigung، بس احنا هنا بنقولها Entschuldigung, was ist das؟ يعني أنا آسف، ما هذا؟ والمقصود ما هذا يعني بالألماني. طيب، عشان كده قلنا كمان Wie sagt man auf Deutsch؟ كيف تقول بالألمانية؟ Wie sagt man auf Deutsch؟ كيف تقول بالألمانية؟ بعد كده قلنا مثلا كلمة إنجليزية ولا بتاع. احتمال الناس هيشوفوك بتجتهد فهيقولوا لك Du kannst aber gut Deutsch sprechen. Du kannst aber gut Deutsch sprechen. أنت تستطيع لكن فعلا تتكلم الألماني جيدا. Du kannst aber gut Deutsch sprechen. هترد هتقول Danke, ich bemühe mich. شكرا أنا بجتهد. Danke, ich bemühe mich. شكرا أنا بجتهد. هيسألوك Wo lernst du Deutsch؟ أين تتعلم الألمانية؟ هترد هتقول على سبيل المثال Ich lerne Deutsch in der Schule، أنا أتعلم الألمانية في المدرسة. أو Ich lerne Deutsch im Internet، أنا أتعلم الألمانية في الإنترنت. أو تقول Ich lerne Deutsch aus einem Buch، أنا أتعلم الألمانية من كتاب. ممكن أنت محتاج مساعدة تقول Entschuldigung، Können Sie mir helfen؟ أنا آسف، أتستطيع حضرتك معاونتي، مساعدتي؟ غالبا هيقولوا لك يا جانا، طبعا نعم بمودة، قول أشر. بعد كده قلنا إيه؟ تسأل أنت بقى Wo ist، أين يكون؟ Wo ist، أين يكون؟ وقلنا على سبيل المثال Wo ist das Ausländeramt، أين هيئة الأجانب؟ Wo ist das Kino؟ أين السينما؟ Wo ist die Bibliothek؟ أين المكتبة؟ ممكن هيرد عليك يقول لك Gehen Sie geradeaus. اذهب حضرتك geradeaus، على طول دغري. Dann بعد ذلك Die zweite Straße rechts،
بعد ذلك الثانية شارع يمين، مقصود الشارع الثاني يمين. Dann die zweite Straße rechts. Dann die nächste links. ثم التالية يسارة. Dann die nächste links. Gegenüber dem Bäcker. قصاد الخباز. ممكن قصاد حاجة ثانية هنقولها مثل الخباز. Gegenüber dem Bäcker. هترد أنت تقول vielen Dank. أشكرك كثيرا. Vielen Dank. ممكن هيرد عليك أو هترد عليك هتقول لك إيه؟ Viel Erfolg. يعني إيه؟ بالتوفيق. Das machst du sehr gut. أنت تفعل هذا جيد جدا. Das machst du sehr gut. هنا لو عايز تسأل حد على التليفون تقول könnte ich bitte deine Telefonnummer haben. لو صيغة احترام könnte ich bitte ihre Telefonnummer. ما تقولش sie. Könnte ich bitte ihre, لأن ملكية. Könnte ich bitte ihre Telefonnummer haben. أو könnte ich bitte deine Telefonnummer haben. Wobei geht wohl. Ich werde sie nur für mich behalten. سوف احتفظ بها برقم التليفون يعني nur für mich فقط لي. Vielen Dank وشكرا وكفاية كده عشان لازم اخلص شغلي. والسلام عليكم.